السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طاقة حب وطاقة سلام أبعثها لقلوبكم وأرواحكم عبر هذه الحلقة. فضلا وليس أمرا، إذا كانت هذه أول مرة تصادف فيها قناتي فالمرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. موضوعنا إن شاء الله لحلقة اليوم هو: اقهر من تركك وتخلى عنك واجعله يندم طوال حياته. فتابعوا معي. أولا وقبل كل شيء، وقبل أن نخوض في موضوع الحلقة، رجاء منكم لا تحاول مشاهدتها إلا إذا كنت قد وصلت لمرحلة كفى، بمعنى أنك بدأت تقول في قرارة نفسك: كفى تفكيرا في شخص لا يستحق، كفى خضوعا لمشاعري، كفى تعلقا بمن لم يقدرني. فهذه الحلقة ليست للقلوب التي لا زالت تبحث عن أعذار وحجج، بل للذين تعبوا من الألم ويريدون اليوم أن ينهضوا ويواجهوا هذا الألم ويتخلصوا منه بشكل نهائي. ولهذا فسأعرض عليكم 7 خطوات علمية وعملية، اعتبرها مرجعا لك تعود إليه في كل مرة تشعر بالألم أو بالخذلان من شخص كان مهما عندك للغاية. الخطوة الأولى: ارفض بكل ما في داخلك من كرامة، واستوعب أن أول طريق للشفاء يبدأ بكلمة بسيطة جدا، وهي لا. وهذا يعني أن تقول لنفسك كل يوم: لا، لن أقبل أن أكون خيارا مؤقتا في حياة أحدهم. لا، لن أسمح بتبرير أفعاله لأنني أحبه فقط. لا، لن أسمح له أن يدخل حياتي ويخرج منها وقت ما شاء، وكأن حياتي مفتوحة له في أي وقت وزمان. وهنا يجب أن تفهم وبشكل واعي أن الخذلان لا يبدأ من الآخرين، بل يبدأ من اللحظة التي سمحنا فيها لأنفسنا بالسكوت على جرح متكرر، على أسلوب سيء يحدث من الآخرين تجاهنا باستمرار. وكل هذا تحت وهم أننا نحبه ويجب أن نقبل بكل شيء منه. فيجب أن تكون شجاعا لترفض الظلم العاطفي ولو جاءك من أقرب الناس، لأن الحقيقة القاسية هي أن المسامحة المستمرة بدون حد تتحول إلى إذلال ذاتي مع الوقت. الخطوة الثانية: واجه الحقيقة مهما كانت مرة وقاسية، فربما عقلك لا يزال يدافع عنه، ولا يزال يقنعك أنه لم يكن يقصد، أو أنه كان متعبا، أو أنه كان يمر بفترة صعبة. كل هذا فقط لأنه يسكن قلبك للأسف، لكن الحقيقة واضحة جدا. وما يجب أن تستوعبه أن الخذلان قرار. من خذلك اختار أن يؤذيك وهو يعلم ذلك، تجاهلك وهو يرى احتياجك له، كذب عليك وهو يعرف أنك تصدق كل كلمة يقولها، واستغل ثقتك فيه للأسف. وما يجب أن تعرفه أيضا أنه لا شفاء من جرح لم تسمه باسمه الحقيقي. وهذا يعني لا مزيد من التجميل، لا مزيد من الأعذار والحجج لشخص تعمد أن يتركك أو يخذلك. وما أريده منك الآن هو أن تواجه الصورة التي تهرب منها، حتى تتوقف عن الانتظار والتعلق والعودة لمن كسر قلبك متعمدا. الخطوة الثالثة: انسحب، لكن لا تهرب،
والفرق بينهما كبير وشاسع. فالهروب أن تملأ يومك بالتشتيت، أن تنكر وجود الألم، أن تخدر مشاعرك، أن تتظاهر أنك بخير. أما الانسحاب فهو الاعتراف أولاً أنك تأذيت، ثم تقرر أن تترك ما يؤذيك مهما كنت تحبه. وما أقصده هنا هو انسحب من كل شيء يعيدك إليه، من المحادثات القديمة، من الصور التي جمعتكما، من الأغاني التي تلمس الجرح، من متابعته على السوشيال ميديا. لا تترك بابا مفتوحا ثم تتساءل لماذا لا تتوقف الذكريات ولماذا لا تستطيع إخراجه من عقلك. الخطوة الرابعة، وهي ابدأ ببناء حياتك بكل ما تملكه من طاقة وشغف. خذ كل الوجع وكل الخذلان وكل الحيرة وكل الدموع التي ضربتها وحولها إلى وقود، واسأل نفسك أسئلة بسيطة: كيف حال جسدك؟ هل أهملته بسبب الحزن؟ إذن فابدأ بالرياضة، لا لأجل الشكل بل لتقول لجسدك: أنا أعتني بك. هل عقلك يغذيك أم يستهلكك؟ استبدل التمرير على صور من خذلك بقراءة معلومات تساعدك على الوعي وتنوير عقلك، أو الاستماع لبودكاست يلهمك أو كورس يطورك. ماذا عن محيطك؟ هل من حولك يجرونك للأسفل؟ في هذه الحالة اقطع العلاقة بأي شخص يذكرك بالضعف أو يقنعك أن التعلق طبيعي بشخص يؤذيك. أنت لا تحتاج لمن يعذرك بل لمن يدفعك للأمام، وكل دقيقة تستثمرها في نفسك هي ضربة قوية لغرور الشخص الآخر، فهو لا يتوقع نهوضك. لا تمنحه شرف أن يكون على صواب. الخطوة الخامسة، اعزل نفسك عنه تماما. فالبعض يقول: اتركه موجودا، لم يعد يؤثر علي. لكن الحقيقة أن أي تواجد له يساوي بقاء للجرح مفتوحا بداخلك. كل نظرة على صورته تساوي غصة في قلبك. كل كلمة عنه من صديق تساوي رعشة داخل صدرك. كل زيارة لصفحته تساوي خطوة للخلف. فالجرح لا يلتئم بوجود ما يثيره يوميا. وإن أردت الشفاء حقا يجب أن يكون هو خارج حياتك قولا وفعلا. الخطوة السادسة، تغلب على محاولات تواجده من جديد. فقد يعود ذلك الشخص لاحقا لحياتك، ولكن ليس لأنه تغير بل لأنه لاحظ أنك أنت من تغيرت. سيحاول أن يستعيد مكانته عندك. سيقول لك: اشتقت لك، أنت الوحيد الذي تفهمني، لم أجد مثلك. في هذه اللحظات تذكر أن الشخص الذي عاد فقط لأنه لاحظ غيابك فهو شخص لا يستحق رجوعك. الخطوة السابعة والأخيرة، استمر ولا تتراجع. فالشفاء لا يحدث في يوم واحد. في لحظة ستشعر أنك قوي، وفي أخرى سيهاجمك الحنين، وهذا طبيعي. ما هو غير طبيعي هو أن تعود إلى الخلف لأنك اشتقت. الاشتياق ليس دليلا على أن عليك الرجوع إليه، بل أنه عليك التحمل أكثر. استمر، حاول، تعثر، انهض، لكن لا تتوقف. وفي النهاية أريد أن أقول لك أن الانتقام الحقيقي هو أن تصبح الشخص الذي لا يمكنه الاقتراب منه مجددا، أن تبني حياة لا يليق هو بأن يكون جزءا منها، أن تغلق الباب في وجهه، لا لأنك قاسي القلب بل لأنك شفيت
ورحلة شفائك دفعت ثمنها بشق الأنفس. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.